لك والبرهان على ذلك خيانته لك. آه يا إلهي لا أصدق يا للمصيبة. اجلس حالها، اجلس يا مروءة. اجلس يا مروءة. اخرصتهما الاثنتان. صح. وحبتنا صح. ماذا يجري في منزلي؟ أبي، عذرا أيها الكوب، ولكن الحق على ابنتك هذه. سأقتلك، سأمزقك أنت وهذا الخائن اللعين. ابتعدي قليلا. أبي. ماذا تقولين يا بلهاء؟ لا اسمح لي ذلك ان يجب. لا تخلت على المرأة، تخلت على قيل انا فرجيت بدي اعمل روح لعلها. لا تصفوا معي انت وابنتك. ما رأيك؟ هل تريد المزيد ايها اللعين؟ من انت؟ من انت يا سيدة؟ انا مشاهدة من لبنان. وما دخلك في الموضوع يا سيدة؟ ما دخلي في الموضوع؟ ما دخلي في الموضوع؟ من منزل من أنت؟ من بيت مين يعني؟ كنت سيوكا. إنه والدي الكونت. كنت أقول من الأول يا زلمي. لا أعرفه، لم أره من قبل. هل هذه حلقتك الأولى في هذا البرنامج؟ أجل. إني أقول عفوا فادي الشراقة، جئت ألقن هذا اللعين. لن ينساه مدى حلقاته حياتي. آه يا إلهي يا إلهي، مصيبتي تزداد سوءا. مصيبتك؟ أجل. وتسمين ما خيانته لك مصيبة يا بلهاء؟ أتمنى لو تأتيك فاتورة كهرباء أو تليفون من فواتير لبنان كي تعرفي طعم المصيبة. أما الضريبة الأخيرة على فاتورة سيلولير، يا إلهي لم أعد أحتمل. يا سيدة يا سيدة. كفى كفى، إني أشعر بتحسن. على كل حال إن مرتدلة. لا سيدتي ولا ميدتي، هذه الحلقة 1027 وهو يخونك منذ الحلقة الثالثة يا بلهاء. وتأسفين عليه. عليه ولا عليه؟ عليه. وإنت عم لقصر إلى 1000 حلقة بتلكن ولا تركت لمعسرة، علاقتها صارت ضعفاني 10 كيلو. عشو؟ عرفت إنكم بالقتال هاتيك الجمعة وصلت عليكم غفيت على الكنبية لمعسرة من التعب، ويا ريت وعيت ما لقيتكم دفعت هي أجار القتال. وين بعد في هيك عالم يا حبيبي؟ وين بعد في هيك بنات؟ عم تتغنى الشمعين؟ ماذا تتكلمين؟ إنني لا أفهم هذه اللغة. أنا أيضا. لا يهم، اسمعوني جيدا، لقد سئمت برامجكم المكسيكية التي لا تنتهي، فلتكن هذه الحلقة الأخيرة. ماذا الحلقة الأخيرة؟ إذا سئمت من برامجنا المكسيكية فلماذا لا تشاهدين برامجكم المحلية أيضا؟ لأن برامجنا المحلية ما زلنا إذا طبشنا الباب هز الحائط. انبخعتي ها؟ كما أنهم وضعوا لكم بحثا في عدد الحلقات. إني أحذركم للمرة الأخيرة، يجب أن ينتهي البرنامج في هذه الحلقة. والآن يجب أن أغادر قبل أن يبرد جاد الفشار خاصتي. أعذرني على فظاظتي كونغ. أوفر السيدة حتى نشكر الصمت. خلص خلص معلم، ما بتحرق وصلك. هيك نشوف. هيك برافو برافو برافو. أيها الكون برافو، 1030 حلقة، فايزتوا من أكبار وحلوين وصلحنا في أحلى منك.